الحمد لله ذا المن والجود، أحمده سبحانه وأشكره وأستغفره وأتوب إليه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا، إن وعد الله حق، فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام، وما تدري نفس ماذا تكسب غدا، وما تدري نفس بأي أرض تموت، إن الله عليم خبير. عباد الله، تبصروا في الليالي والأيام، واعلموا أنها مراحل نقطعها إلى الدار الآخرة. إن كل يوم يمر بنا وكل لحظة تمر بنا تبعدنا من الدنيا وتقربنا من الآخرة. ثم اشكروا الله عباد الله، اشكروا الله على نعمه وسلوه من فضله. جادت السماء بخيراتها وبدت بشائر الأرض بظهورها، أيام متواصلات وخير الله مدرار ورحمته ضافية. لقد مرت بنا سنون ماضيات نسمع بنزول المطر هنا وهناك، ولا نرى إلا سحابا عابرا من فوقنا، ثم حل بنا ما ترون تفضلا من الله وإحسانا. فالشكر لك يا الله عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. ضجوا بالشكر والثناء لله عز وجل، فلا دوام لجميع النعم ولا انتفاع بها إلا بشكر المنعم سبحانه. ألا وإن من شكر الله جل وعلا أن ينسب الخير والفضل والمنة له. صلى الله عليه وسلم صلاة الصبح في الحديبية على أثر مطر كان من الليل، فلما انصرف أقبل على الناس فقال: هل تدرون ماذا قال ربكم؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال الله: أصبح من عبادي مؤمن بي وكافر، فأما من قال مطرنا بفضل الله ورحمته فذلك مؤمن بي كافر بالكوكب، وأما من قال مطرنا بنوع كذا وكذا فذلك كافر بي مؤمن بالكوكب. والحديث متفق عليه. لا تجحدوا نعمة الله بنسبتها إلى المنخفضات الجوية وإلى المواسم وإلى المناخات وغيرها، فذلك سوء أدب مع الله جل الله في علاه. يبرق البرق ويرعد الرعد فترتجف القلوب، وتعلم حينها قدرة القدير سبحانه، ويرسل الله الصواعق فيصيب بها من يشاء. آيات من آيات الله فيها عبرة وعظة. عند الترمذي وصححه الألباني: أقبلت يهود إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا: يا أبا القاسم أخبرنا عن الرعد، ما هو؟ قال: الرعد
ملك من الملائكة موكل بالسحاب معه مخاريق من نار يزجر بها السحاب حيث شاء الله. قالوا: فما هذا الصوت الذي نسمعه؟ قال: زجره بالسحاب إذا زجر حتى ينتهي إلى حيث أمر. قالوا: صدقت، هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال. إن المطر يا عباد الله قد يكون نعمة وقد يكون نقمة، فها هم عاد لما رأوا العذاب مستقبل أوديتهم ظنوه سحابا ممطرا فقالوا: هذا عارض ممطرنا. قال الله: بل هو ما استعجلتم به، ريح فيها عذاب أليم. وقبلهم قوم نوح، قال الله عنهم: ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر، إلى أن قال سبحانه: ولقد تركناها آية فهل من مدكر، فكيف كان عذابي ونذر. وكان النبي صلى الله عليه وسلم إذا رأى غيما أو ريحا تغير لونه، وعرف ذلك في وجهه صلى الله عليه وسلم. فقالت له عائشة رضي الله عنها: يا رسول الله، الناس إذا رأوا الغيم فرحوا رجاء أن يكون فيه المطر، وأراك إذا رأيته عرفت في وجهك الكراهية. فقال: يا عائشة، ما يؤمنني أن يكون فيه عذاب؟ قد عذب قوم بالريح وقد رأى قوم العذاب فقالوا: هذا عارض ممطرنا. وقد لا يكون عذابا بل هو استدراجا. ألم تقرأ قول الله: فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون. نسأل الله أن يجعلها سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا بلاء ولا هدم ولا غرق. الحمد لله لا معبود بحق سواه، أحمده سبحانه وأصلي وأسلم على خيرته من خلقه محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، اتقوا الله وتفكروا في آيات الله واشكروا الله على نعمته عليكم، وانظروا إلى بديع خلق الله جل وعلا. انظروا إلى بديع خلق الله في الماء. الماء آية من آيات الله، دليل من دلائل قدرة الله الباهرة. وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. الماء أغلى مفقود وأرخص موجود، إذا عدم أو غار أو عجز الخلق عن طلبه فقدت الأرض نضارتها وعدمت ثمارها وهلكت ماشيتها وأصبح لونها شاحبا كأن لم تغن بالأمس. فإذا عاد إليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. الماء جعله الحي الرزاق، للأرض حياة وللعباد بركة وللأنعام رزقا. ألم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض الجرز فنخرج به زرعا تأكل منه أنعامهم وأنفسهم، أفلا يبصرون.
خلق عجيب ونبأ غريب. صور الله عز وجل الماء بلا لون، وأوجده بلا طعم، وأنزله بلا رائحة، خفيف الروح، بهي الطلعة، لطيف الرقراق، يخالط الجوف، وسهل اللين، يحمل في الآنية والأسقية. وفي المقابل هو جندي من جنود الله عنيد مهلك، يطغى على الأودية ويبلغ الجبال فيغرق من تحته ويهدم ما أمامه. وهو أي المطر ليس سببا أكيدا للإنبات، فعند مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه مرفوعا يقول صلى الله عليه وسلم: ليست السنة ألا تمطروا، ولكن السنة أن تمطروا ولا تنبت الأرض شيئا. ثبت عن نبينا صلى الله عليه وسلم أنه كان يقول إذا رأى الغيث: اللهم صيبا نافعا. وكان يقول صلى الله عليه وسلم: إذا توقف المطر بطرنا بفضل الله ورحمته. وإذا خشي منه الضرر قال: اللهم حوالينا ولا علينا، اللهم على الآكام والضرب وبطون الأودية ومنابت الشجر. وكان يقول صلى الله عليه وسلم: اللهم اجعل ما أنزلته علينا عونا على طاعتك وبلاغا إلى حين. هذا، وصلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه.